مساء الخير عليكم. مرحبا بكم. Bonsoir à tous. Bonsoir. Bienvenue. Ravi de vous accueillir. مساء النور، آه، أهلا بك. مساء النور بالضيوف نتاعنا، ومساء الخير باللي راهم يتبعوا فينا عبر الصفحات. مساء الخير لكل الجزائريين والجزائريات عبر التراب الوطني وخارج التراب الوطني. Un grand bonjour à notre diaspora présente dans le monde entier, et un grand aussi bonjour donc aux Algériens qui nous suivent à travers les réseaux sociaux. Donc Nesrine Tahari معكم. J'ai le plaisir et l'honneur d'animer le débat du jour. Avant tout, j'aimerais, pour introduire le débat, nous avons longtemps discuté et échangé. وكما رأيتم يعني عبر الصفحة فيسبوك، اليوم الحوار سيكون على السلطة، السيادة الشعبية. Depuis plus d'une année، أكثر من سنة، رانا في عام ونص. Depuis plus d'une année والشعب يخرج في الشارع بالجمعة وبثلاثة، والشعب عبر التراب الوطني من الشمال إلى الجنوب، من الشرق إلى الغرب، وكذلك الجالية الجزائرية، كل أحد partout dans le monde تخرج وتطالب بنفس يعني بنفس تقريبا نفس الشعارات، وهي تطالب عفوا بنفس les mêmes revendications، وهي تطالب بالكرامة، تطالب بدولة الحق، تطالب بدولة الحريات، تطالب aussi بالسيادة، باسترجاع السيادة نتاعها. Le peuple algérien, la jeunesse algérienne اللي خرجت من 22 فبراير كانت تطالب بممارسة حقها في تقرير في المصير نتاع البلاد نتاعنا. وفي ظل يعني هذا justement dans ce contexte-là، moi je suis très ravie ou je suis très contente d'animer ce débat et d'accueillir ونرحب بالضيوف نتاعنا النشطاء اللي هما الأستاذ مولود بومغار qui est professeur en droit public, donc j'ai bien gardé et aussi militant des droits de l'homme. الأستاذ محفوظ بدروني aussi خريج من جامعة l'école nationale pardon l'ENA voilà باش نسيت الاسم نتاعها. et maître رؤوف أرسلان، محامي رؤوف أرسلان بيت بسا. Monsieur Bedrouni réside à Alger et Monsieur Mouloud réside à Istanbul. Donc aujourd'hui, j'ai le plaisir d'accueillir des militants à travers l'Algérie, mais aussi en dehors de l'Algérie، باش نطرقوا الحديث، وهذا الحديث نطرقوا لو سوجي نتاعنا اللي هو السيادة الشعبية. Et ce n'est pas un débat، يعني ليس حوار راح يكون بين مولود محفوظ وأرسلان وبيني أنا. هذا الحوار مفتوح لكم كامل. من فضلكم vous pouvez adresser vos questions، يعني تقدروا تطرحوا الأسئلة نتاعكم، النقاش vos avis à travers la page، وراح نجاوبوا عليها يعني à la fin de l'émission. Nous allons consacrer un espace pour répondre à vos questions. هذا ليس حوار بيننا وليس نقاش بيننا، هذا حوار ونقاش سيتكرر، يعني مش من اليوم راح نردوها عادة. C'est un espace pour vous, pour nous tous، لكل الشباب، لكل الجزائريين، مهما كانت الاختلافات، مهما كانت التوجهات السياسية أو مهما كانت الاختلافات، هذا c'est un espace d'échange entre nous tous. Voilà, donc sans plus tarder، la première question، يعني السؤال الأول اللي نقدروا اللي نتساءلوا وهو ما هي السيادة الشعبية؟ كيف نعرف السيادة الشعبية؟ Qu'est-ce que la souveraineté populaire? Et quelles sont les racines de celle-ci dans notre histoire si riche, j'ai envie de dire,
وما هي جذور السيادة الشعبية يعني في الجزائر. وبدون الإطالة je vais donner la parole à رؤوف باش يعطينا التعريف نتاع السيادة الشعبية. السلام عليكم. وعليكم السلام. السيادة الشعبية لو كان نقدموا لها تعريف، هو في الحقيقة كاين تعريف قانوني وكاين تعريف عامي، ولكن بحكم أنه الندوة نتاعنا موجهة لعامة الجمهور نحاولوا نبسطوا التعاريف هذه قد ما نقدروا. السيادة الشعبية هو حق يصنع الشعب لنفسه ويمارس السيادة نتاعو على أرضه وعلى مؤسساته. الأرض معروفة وش هي؟ المؤسسات هي المؤسسات اللي يصنعها الشعب، وهي بالأصل هي السلطات الثلاث: السلطة التشريعية، السلطة التنفيذية، السلطة القضائية. ما مش ممكن يتشكلوا السلطات هذه إلا انطلاقا من السيادة الشعبية. علاش خليت التعريف هذايا؟ لأنه باش ما نروحش بعيد في آليات السيادة الشعبية. قبلها أنه الشعب السيد على أرضه، والكلمة الأولى والأخيرة ترجع ليه، وهو اللي يحدد السلطة نتاعو على مؤسساته. هذا تعريف بسيط، ما باليش إذا كان الناس قدروا يفهموني فيه. أما لو نتوسع أكثر، لما نتوسع أكثر تتوضح السيادة الشعبية في الحقيقة عن طريق ممارستها أو آلياتها. الشعب كيفاش يمارس السيادة الشعبية نتاعو؟ أول حاجة، نعم، ربما سنتطرق للآليات في الجزء الثاني، ربما سنتطرق، اسمح لي رؤوف، ربما سنتطرق للآليات في الجزء الثاني. Et ce que vous avez dit est très important. أنا شديت الفكرة هي ممارسة السيادة الشعبية. Et je souhaiterais rajouter un point avant de donner la parole à Mouloud. C'est qu'effectivement الشعارات نتاع الحراك منذ 22 فبراير 2019 كانت شعارات تتردد بالجملة وبالمعنى، اللي هي مثلا الشعب تحرر هو اللي قرر. C'est très profond politiquement et c'est significatif. الشعب كي كان يطالب بممارسة المادة 7 و8، كي كان يطالب بممارسة المادة 102 آنذاك، يعني في une période bien déterminée نتاع الحراك. Donc effectivement c'est la pratique de celle-ci. Donc sans plus tarder, moi je poserai la question Mouloud, est-ce que تقدر تعطينا ربما tu complètes un petit peu la définition de Raouf de la souveraineté populaire et nous donner un peu l'histoire, comment celle-ci, dans l'histoire de l'Algérie, où se situe la souveraineté populaire, notamment avant l'indépendance, parce que j'ai quelques notions sur une histoire bien ancrée, bien avant 62. Donc, est-ce que tu peux nous répondre, Mouloud? Oui. Merci Céline de donner la parole et merci aux organisateurs. مساء الخير عليكم كاع وشكرا للمشاركين الاخرين. مساء الخير عليكم. طبعا كي نقولوا باللي الشعب الى نطرقوا درك قبل المطالب الشعبيه في الحراك واش نسمعوا، سمعنا باللي الشعب تحرر وهو اللي يقرر. بون يا اون اوت فيرسيون، البلاد بلادنا ونديروا راينا. سا باغي ان بو دور كوم سا، بصح المعنى نفس المعنى، عندها نفس المعنى، معناتها باللي الشعب هو اللي يقرر وهو اللي يقرر في البلاد، وهو اللي اسس الدوله. الدوله ما راهيش فوق الشعب، بل هو مصدر كل السلطات وكل سلطه. واش معناتها باللي هو اللي اسس الدوله، والدوله ملكه ليه، ماهيش ملك واحد اخرين، ولا ملك حاشيه، ولا ملك مؤسسه معينه، ولا ملك زمره في ولا ملك باغ اكزومبل اون كلاس سوسيال، جزء نتاع الشعب. دونك هاد الدوله اللي اسسها معناتها باللي يسيرها الشعب، اللي يسيرها على اساس الاراده الشعبيه. دونك يا دو شوز، le principe de la souveraineté populaire ou la souveraineté nationale qui appartient au peuple, c'est le fondement de la construction étatique, d'une construction étatique dans laquelle
le peuple est le souverain, le peuple est celui qui établit, qui constitue, hein, qui constitue l'État, qui constitue les corps, les institutions. Donc ça, c'est très important. Bon, في التاريخ عندنا احنا عندنا واش عندنا السياده الوطنيه كسياده الدوله، تسمى عندنا دوله مستقله كما البلدان الاخرين، عندنا دوله مستقله وكاين رابط بين الاستقلال والسياده الوطنيه كسياده الدوله، معناتها الاستقلال كدوله مستقله. وعندك من جهه واحده اخرى la revendication essentielle, c'est que c'est le peuple qui est à l'origine de l'indépendance nationale et c'est le peuple qui est à l'origine de tous les pouvoirs. Cette idée, elle est inscrite dans la revendication nationale. نعتذر عن هذا الانقطاع، هذا هو comme on appelle les aléas du direct. Les lives كاين توجور يعني des surprises اللي ما نكونوش نتوقعوهم، والحمد لله رانا فريناها. نورمالمون فريناها. يعطيكم الصحة. دونك حبسنا معاك مولود وين كنت راح يعني تعطينا فوالا قبل الاستقلال اكزاكتومون، تعطينا اون اوفر فيو يعني يعني ما هي السيادة الشعبية قبل في تاريخ الجزائر قبل الاستقلال. إليك الكلمة. في 1933 إلا نشوفوا المطلب الأساسي نتاع الاستقلال، نشوفوا باللي جاء مطلب واحد آخر مع مطلب الاستقلال من طرف النجم شمالي افريقيا ليطوال نور افريكان، سي لاسامبلي كونستيتيونت، المجلس التأسيسي. دونك حتى في الأوائل، دونك في السنوات الأولى نتاع الحركة الوطنية الجزائرية اللي طالبت بالاستقلال، كان هذا مطلب المجلس التأسيسي، معناتها باللي كان المجلس التأسيسي كآلية لتكريس أولا ولتفعيل السيادة الشعبية، السيادة الوطنية، ملك للشعب، السيادة الوطنية كسيادة الدولة في القانون الدولي، والسيادة الشعبية سيادة الشعب كالشعب مصدر كل السلطات ومصدر هو اللي يبني الدولة، والدولة تكون ملك الشعب. دونك سا سي لا بروميير ايتاب. وهذا مطلب المجلس التأسيسي كمصدر كآلية لتكريس وتفعيل الإرادة الشعبية في هذاك الوقت il y avait pas à l'époque, il y avait pas encore dans les référendums d'indépendance n'étaient pas très développés. Et donc c'était l'un des moyens qui était accessible, c'est-à-dire dans la culture politique, pour concrétiser la souveraineté populaire. Donc عندنا هذا مطلب الاستقلال ومطلب المجلس التأسيسي يجوا كمطلب واحد في بيان الشعب الجزائري، donc manifeste du peuple algérien dans les années 40، يجي في وقت الMPL DPPA، يجي حتى في ندوة صحفية في نوفمبر 1954 من لا ديليغاسيون اكستيريور، عندهم ندوة صحفية وين يتكلموا على المجلس التأسيسي. دونك الإرادة الشعبية، الشعب كمصدر، الشعب الجزائري كمصدر كل السلطات الجزائرية في إطار دولة مستقلة جزائرية مستقلة طبعا عن الاحتلال الفرنسي. دونك لا دوزيام اون انكور دون الكونغري دو لا سومان، مؤتمر السومان، عندنا حتى المجلس التأسيسي كآلية لتفعيل الإرادة الشعبية، دونك للاستقلال. وفي مؤتمر الصومال المجلس التأسيسي هو اللي راقب المفاوضات مع فرنسا، مفاوضات للاستقلال. Donc, vous voyez, et en 62-63, septembre 62, on a l'élection d'une assemblée constituante avec le principe que la souveraineté populaire appartient au peuple. L'idée à retenir الشعب هو مصدر كل السلطات. وهذا نقولوا المادة 7 المادة 8 ولا المهم نفكروا حاجة باللي هو مبدأ
اساسي اللي تبنى عليه الدوله الديمقراطيه، الديمقراطيه لازم لها حاجات واحده اخرى. بصح اولا لازم لها السياده الشعبيه ولا السياده الوطنيه ملك للشعب. Exact. Donc, quels que soient les dates et les moments historiques et les moments phares de l'histoire algérienne, la souveraineté populaire a toujours été réclamée, demandée et mise en avant, quel que soit le processus ou l'aliyat يعني راح نطرحوا ليها من بعد. Et là, après 62, qu'est-ce qui s'est passé? نعاودوا نبالك نكملوا الفقره الثانيه مع سي محفوظ. Est-ce que tu peux revenir un petit peu? مولود a décrit يعني l'avant 62. نطلبوا منك تحكي لنا وتشرح لنا après 62 quelle était la place de la revendication, en tout cas de la souveraineté par le peuple. لا يختلف اثنان على أن السيادة الشعبية لا تتحقق إلا في ظل السيادة الوطنية، والسيادة الوطنية معناها الاستقلال الكامل، حرية البلد، استقلاله عن أي جهة أجنبية، والشعب يكون هو يعني منفصل في دولة مستقلة يمارس يعني كل حقوقه الوطنية. ومن ثم يعني احنا نشوفوا من خلال التاريخ تاع الجزائر ان كانت يعني المطلب تاع الاستقلال يتماشى مع المطلب تاع السياده الشعبيه، وهذا الامر هذا تحقق فعلا تحقق يوم 3 جويلية 62. يعني قبل ما يتحصل الشعب الجزائري الاستقلال عن دولة الاستعمار الاحتلال الفرنسي، مارس سيادته يوم 3 جويلية من خلال الاستفتاء على الاستقلال، حيث كان طرح له خياران: إما أن يبقى تحت دولة الاحتلال أو أن يستقل بدولة خاصة به بعيد يعني هو الذي ينشئها. وهنا صوت الشعب الجزائري بأغلبية ساحقة على مبدأ الاستقلال. لكن هذا هنا مارس من خلال هذا الاستفتاء على سيادته في اتخاذ قرار مهم، وهو إنشاء دولة خاصة به. هذا الأمر الأول تحقق. ولكن نشوف احنا باللي أن زعماء الثورة، قادة الثورة، المسؤولين الذين كانوا يديرون أمر الشعب الجزائري يعني كانوا بقدر ما كانوا يعني في المستوى في إدارة الصراع مع الاستعمار ميدانيا ودبلوماسيا وعالميا، ولكنهم في بناء الدولة لم يكونوا في المستوى المطلوب. وبالتالي تذكروا لمبدأ أساسي من مبادئ يعني ثورة نوفمبر، وهو يعني إنشاء دولة ديمقراطية اجتماعية في إطار المبادئ الإسلامية. وهنا يعني نشوفوا باللي قبل الاستقلال يعني في مؤتمر الصومال، في مؤتمر طرابلس بليبيا، عندما اجتمع يعني المجلس الوطني للثورة الجزائرية، وهذا المجلس هو بمثابة السلطة التشريعية وهو أعلى هيئة لمؤسسات الثورة، ثورة التحرير. يعني اجتمع خلال أسبوع من 27 أبريل إلى 8 ماي، واتخذ قرارين مصيرين ما زلنا نعاني منهم إلى يومنا هذا. اتخذ القرار الأول وهو اعتماد يعني نظام الحزب الواحد كنظام سياسي، والقرار الثاني اعتماد الاشتراكية كنظام اقتصادي. هنا يعني معناه هؤلاء الأشخاص رغم احنا ما نشوفوش ندخل في النيات، ربما كانت النيات تاعهم حسنة، ولكن هنا سلبوا، أخذوا، صادروا يعني حق الشعب الجزائري في الاختيار، في قرار في القرار، في تقرير مصيره وبناء دولته، شكل الدولة كيف. وهذا الأمر زاد استمر بعد الاستقلال، حيث احنا بعد الاستقلال مباشرة شفنا بلي مؤسسات تأسست بدون قرار من السيد من الشعب الجزائري. شفنا باللي فيه جيش تكون وتأسس وسمى اسمه الجيش الوطني الشعبي. كان هذا الجيش هذا خارج الحدود، دخل وسمى واحتل واستولى على كل الأرض الجزائرية وأقصى المجاهدين وسيطر على كل الكلام الوطني، وسمى نفسه الجيش الوطني الشعبي. تم إنشاء يعني جهازين أمنيين،
واحد تابع لوزاره الداخليه وواحد تابع لوزاره الدفاع، واحد الامن الوطني والدرك الوطني، بدون قرار سيد من ممثلين المنتخبين للشعب الجزائري. تم تسميه الجمهوريه هذه باسم، تم يعني اعتماد ولا اختيار عاصمه الجزائر بدون قرار من الشعب الجزائري. تم الانضمام الى منظمات دوليه واقليميه بدون قرار من الشعب الجزائري. تم يعني المصادقه على معاهدات، يعني معاهدات دوليه وثنائيه بدون قرار وموافقه من الشعب الجزائري. هنا نشوفوا باللي من خلال هذه المعطيات ان السياده الشعبيه صدرت مصادره تامه من قبل الاشخاص والمسؤولين الذين تولوا الامر منذ 62. وثم وكان الامر كذلك عندما يعني الامر الاهم وهو اقرار دستور للدوله الجزائريه. تم انتخاب جمعيه رئاسيه ولكن وضعت على الهامش، وصدرت حريتها وصلاحيتها وعطيت يعني للحزب الذي قرر وحده اعتماد دستور وفرضه على الشعب الجزائري. في 65 كذلك وقع انقلاب على هذا، حتى الدستور هذا تم الانقلاب عليه، ومن ذلك اليوم يعني تم يعني العسكر تولوا زمام الامر والحكم نهائيا، وهم ما يزالون الى اليوم الناسي هذا. وبالتالي احتكروا السلطه، سلطه القرار، سلطه المبادره، سلطه اختيار المسؤولين، سلطه يعني المبادره بالقوانين وبالتشريعات وبالدستور وفي كل المراحل تاع التعديلات الدستوريه اللي وقعت، بل اكثر من ذلك. حتى اننا عشنا فتره لم يكن لها بدون يعني اي معيار دستوري او قانوني. البريود الفتره اللي كانت بين 65 19 جوان وحتى ديسمبر 76 الجزائر عاشت بدون دستور. يعني شوف قمه يعني الاستهتار وقمه يعني الاستعباد والنرجسيه والفوقيه والاستعلاء الذي مارسه العسكر على الشعب الجزائري. هذا ورانا نشوفه حتى يومنا الناس هذا ما زالت هذه نفس الممارسات، يعني وهي سلب وانكار حق الشعب الجزائري في تقرير مصيره، في اقرار دستوره، في اختيار حكامه. شكرا. يعطيكم الصحه مولود ومحفوظ. De ce que je retiens en tout cas باش نلخص باش نفوتوا la deuxième question, c'est que السياده الشعبيه de tout temps elle a été كانت تمشي مع استقلال البلاد من قبل avant 62. C'était un principe bien ancré et une revendication déjà avant l'indépendance dans un contexte où واش قلت دركا محفوظ ça m'a beaucoup c'est vrai que ما نخمولهاش بزاف بصح. لو سول مومون وين الشعب مارس السياده نتاعو الشعبيه هي في الاستفتاء نتاع 3 جويلية. et après il y a eu une sorte de كما نقولوا بعد كاين انظمه اخرى يعني des institutions qui ont pris le relais pour décider une confiscation, voilà si j'ose dire. يعني اغتصبت هذه السياده من الشعب وكانوا ce que vous avez décrit avec beaucoup d'exactitude. يعطيكم صحة. Merci pour l'introduction. مولود رؤوف محفوظ في ثلاثة كي هدرتوا يعني في les définitions c'était difficile de ne pas parler وما تطرحوش الآليات تاع ممارسة السيادة الشعبية. وهذا هو vraiment je pense aujourd'hui et ce qui nous réunit aujourd'hui avec الناس اللي راهي تتبع فينا دوك اللي راهم يتبعوا فينا وهذا وين يلتحقوا بنا. هذا ليس نقاش بين مولود رؤوف محفوظ ونسرين، ولكن هذا النقاش مفتوح لكل المتتبعين. بعتونا الأسئلة نتاعكم في الصفحة وحنجاوبون عليها في آخر النقاش. Donc ce que je disais, les mécanismes qui permettent en tout cas آلية تجسيد السيادة الشعبية وهو يعني je vais dire لب الموضوع أو حجر الزاوية نتاع لو ديبا نتاعنا اليوم. Donc je poserai la question quels sont les mécanismes؟ ما هي هذه الآليات؟ طرحتوها يعني في التدخلات نتاعكم de façon très sommaire. Et donc moi j'aimerais bien donner la parole peut-être à Raouf. Tu nous décris mais très rapide, enfin tu nous décris un petit peu l'آليات
ثم يعني on donnera la parole à chacun. On va faire un tour de table. آليات ممارسة السيادة الشعبية عندنا المفهوم العام المتعارف عليه واللي يعرفوه حتى أبناء الحراك وأبناء الشعب كامل واللي نادوا به، ويختصر في كلمتين: أن الشعب يمارس السيادة تاعو عن طريق اختيار مؤسساته وعن طريق الانتخاب. ينتخب مؤسسات هي اللي راح تمارس عن طريقها السيادة الشعبية. هنا راح نروحوا لمفهوم واحد آخر: باش الشعب هذا ينتخب مؤسساته، هو ما بين قوسين علاش قلت أنا الحراك، لأنه المادة 7 و8 تجسيد السيادة الشعبية تجسد في الدستور السابق اللي هي المادة 7 و8 أنه ينتخب مؤسساته اللي هي يمارس بها السيادة نتاعو. قبل هذه باش ينتخب مؤسساته لازم تكون في قوانين تنظم الانتخاب. القوانين هذه منين جاية من برلمان ينتخبوا الشعب. البرلمان قبل ما يتأسس، قبل ما تكون هيئة موجودة اسمها برلمان، شكون خلق البرلمان؟ شكون ينظمه؟ هياكله، قوانينه جات من قانون أساسي، وهناك من يسميه قانون تأسيسي. الاثنين هو التعريف تاع الدستور. الشعب يمارس السيادة نتاعو عن طريق دستور وهو الذي يصنع بنفسه. الآلية اللي حاب نقولها لكم أنه باش نوصلوا للنتيجة تاع الانتخاب، أنه الشعب يروح ينتخب مؤسساته وناس ينوبوه في برلمانات يعبروا فيها على سلطة الشعب وسيادته. في قوانين راح يعملوا قوانين باسم الشعب، راح ينتخبوا على قوانين باسم الشعب. هذه لازم الآلية هذه ينظمها الدستور من قبل ما نوصلوا لانتخاب الهيئات هذه. مانيش حاب نصوتي عفوا نعمل قفزة في الكلام تاعي، ولكن جوهر السيادة الشعبية في حاجة واحدة نكررها ونعاودها، هو أن الشعب يمارس السيادة نتاعو بآلية واحدة، هو الانتخاب. الانتخاب هذا كيف حقه؟ هو حق أعطاه له الدستور، اللي هو في الحقيقة الدستور هذا قانون أساسي اللي جاء من الشعب. مانيش حاب نتوسع أكثر ونخلي الكلمة لكم. شكرا. ربما قبل ما ندي الكلمة المولود والمحفوظ في هذا السؤال، à travers pas mal d'échanges que nous avons eus ويعني نقاشات جد شيقة كانت عندنا من قبل، ربما هناك آليات. Est-ce qu'on peut classer Pardon. Est-ce qu'on peut classer les mécanismes? Est-ce que نقدروا يعني on peut classer les différents mécanismes باش برك pour donner une idée globale للمستمعين نتاعنا. مولود, si tu veux intervenir. Oui, merci. في الآليات كان الأستاذ أرسلان هضر على الآليات، قلنا باللي كان من ضمن الآليات كان الانتخابات، صح؟ كاين الانتخابات وكاين ثاني الاستفتاء الشعبي. والانتخابات واش نديروا بهم؟ الانتخابات ننتخبوا ممثلين وننتخبوا مثلا أعضاء البرلمان إذا كاين برلمان، أعضاء المجلس الشعبي الوطني، أعضاء المجلس الولائي والمجلس البلدي ومجالس، ما عندناش مجالس أخرى في الجزائر. دونك واش عندنا في الانتخابات؟ عندنا أولا المشكل في بلادنا الانتخابات، تعرفوا كلنا نعرفوا بلي الانتخابات في بلادنا مزورة. دونك ما تعطيش هذه الآلية. المشكل الأساسي اليوم أن الآليات كاينة بصح هذه الميكانيزمات الديمقراطية النظام فرغها من المضمون تاعها وزورها. الميكانيزمات مزورة أولا في وضعها، في الوضع نتاعها، في إنشائها وفي تسييرها ولا في استعمالها. Donc il y a deux choses, c'est que ces mécanismes existent, l'élection existe on va dire, mais elle n'est pas libre.
et le Parlement existe en Algérie, mais vous avez remarqué que pendant toute une période, toute une année, on est incapable de nommer le président du Parlement, on est incapable de dire quelle est la position du Parlement sur le Hirak. L'institution est inexistante en réalité. Donc في الآليات عندنا درك المشكل الأساسي اليوم هو أن في الحراك الشعب عنده مطلب أساسي كيقول لك باللي المادة 7 والمادة 8 ما تفهمهاش كتفعيل المادة بل تفعيل المبدأ تفعيل المبدأ تجسيد المبدأ وكيف نجسدوا المبدأ كما قال الأستاذ أرسلان لازم لنا إعادة اليوم مش راح يقول الشعب المطلب الأساسي هو أنه عنده أحقية في إعادة في وضع عقد اجتماعي جديد. Donc, un nouveau jusqu'à présent le contrat social un peuple un pacte social démocratique عقد اجتماعي ديمقراطي وهذا العقد كما اسمه ما يكونش كاين الناس اللي يقولوا باللي الدستور وهذا العقد واش وين يتجسد في وثيقه وهذه الوثيقه هي الدستور بعد نرجعوا عند نقولوا هو مضمون الدستور في اغلبيه الاحيان في هذا الدستور احنا عندنا دستور بصح هذا الدستور ينشأ نظام استبدادي وينشأ وحتى إذا أنشأ نظام استبدادي ماهوش فعال. Donc il n'est pas effectif. La constitution n'est pas effective. Donc on a toute une série de problèmes. Aujourd'hui, le problème qu'on a, le principal problème, c'est que la constitution doit être, c'est-à-dire le nouveau pacte social, qui n'est pas un pacte entre les gouvernants et les gouvernants, بين الراعية والحكام بين المواطنين هما وما راناش رعاية رانا مواطنين. دونك كاين سيادة شعبية كاين المواطنة والمواطن فرد الشعب رانا جماعة بصح هذا الشعب مكون من مواطنين. دونك لازم نرجعوا لمصطلح المواطنة والمواطن كفرد عنده حقوق كمواطن وحقوق كإنسان وهذه الحقوق لازم تكون مكرسة ولازم يقدر يستعملها ويقدر يمارسها بكل حرية. إلا ما يقدرش يمارسها المواطن كفرد ما يقدرش يمارس حقوقه ما يقدرش يمارس حقوقه الفردية ما يقدرش يكون مواطن حر وما يقدرش يكون والشعب عامة ما يقدرش يكون سيد في البلاد. عندنا الآليات في الآليات حقوق الفردية والجماعية طبعا والجماعية. Donc il y a un triptyque, il y a trois pieds sur lesquels repose tout cela. إلا نحو سيادة شعبية ما نقدروش نبنوا دولة ديمقراطية. إلا نفرغوا المواطنة من مضمونها ما نقدروش كإنسان حقوق الإنسان ولا حقوق المواطن ما راهيش محترمة من طرف الدولة من طرف السلطة ما يقدرش يمارس حقوقه كمواطن والشعب ما يقدرش يكون سيد. دونك تو سايدي. دونك في الآليات احنا اليوم عندنا مشكل كبير هو أن العقد الاجتماعي يسمى الدستور اللي يجسد الدستور ماهوش موضوع وضع الدستور لازم له آلية تعطي الكلمة للشعب في الأول في au milieu في المسار وفي آخر محطة تاع المسار. دونك في كل هذا المسار لازم يكون الشعب يكون هو المنبع وهو اللي يقرر في الآخر. دونك il faut voir que le peuple doit être pas associé. Aujourd'hui, on voit le peuple est en action, il est dans la rue. Le peuple est en action. Il y a quelque chose d'extraordinaire dans l'équation politique de notre pays, c'est que le peuple ne faisait pas partie de l'équation politique.
il était marginalisé. Aujourd'hui, il a joué son rôle de souverain. Et jouer son rôle de souverain, c'est lui donner la parole à toutes les étapes. Et c'est-à-dire c'est lui qui doit diriger toutes les étapes par des mécanismes qui peuvent être l'élection d'une assemblée constituante, qui peuvent être d'autres mécanismes, à toutes les étapes de l'établissement d'une nouvelle constitution. Pardon. En fait, j'ai un problème de connexion. Donc, Mouloud, je vais essayer de... J'ai pas tout entendu, malheureusement. C'était passionnant, mais je n'ai pas tout entendu. Mais de ce que je vais peut-être pas revenir sur ce que tu as dit, parce que Mahfoud, il revient et sur ce que tu as dit, il nous donne son avis. Mais ce que j'ai entendu, c'est que, et ce que j'ai beaucoup aimé dans la dernière partie, c'est que الشعب يريد أن يسترجع السيادة. الشعب يريد أن يكون يعني c'est lui qui veut décider. S'il a repris la rue le 22 février, il ne souhaite pas être exclu de la prise de décision. يحب يقرر المصير نتاعو. Donc et avec différents mécanismes, وهاد les mécanismes, il faut garantir لازم يكون يعني un cadre pour les mettre en place. Donc, on revient à ce qu'on a dit, pardon, on revient à ce qu'on a dit tout à l'heure. C'est Mahfoud واش قالنا باللي الشعب حب كنا في التقرير المصير مصير الشعب. Donc on était, en d'autres termes, on était dans l'autodétermination. La phase internationale de l'autodétermination du peuple algérien, elle est faite. On a l'indépendance en tant qu'État-nation. On a un autre État. Maintenant, il nous reste à savoir si on a sur la scène nationale nos institutions en tant que peuple. Exact. Si les institutions sont les nôtres ou si les institutions sont confisquées par certains qui sont au pouvoir. Et du coup, Stade Mahfoud, est-ce que tu peux تعطينا aussi votre vision يعني ما هو رأيك وكيف تمثل هذه الآليات بالنسبة لك؟ كم من آلية يوجد؟ وهل هناك آليات ربما تقليدية أو حديثة أو لا أدري يعني على حساب المعلومات اللي عندك؟ فيما يخص السيادة الشعبية تمارس عن طريق يعني أداتين اثنتين، هي الانتخابات والاستفتاءات. هذه هي وسائل عصرية حديثة لممارسة السيادة. في القديم كانت هناك يعني طرق وأساليب يعني متعددة لممارسة السيادة في الاجتماع العام يعني وغير ذلك يعني، ولكن اليوم اتفاق جمهور يعني العلماء والفقهاء قانون يعني أن السيادة تتجسد فقط عن طريق الانتخابات أو الاستفتاءات. ولكن طرح حنايا بعد الاستقلال كي يتحصل الشعب على الاستقلال باش يكون دولة، لابد له أن يصنع هو مصيره، يقرر مصيره، هو الذي يختار حكامه، هو الذي يضع دستوره. الأمر اللي يعني ما يتحققش في كثير من الدول والشعوب، لأن فيه تسلط يعني جماعة يعني الجيش حزب شخص معين يتسلط على الشعب ويفرض إرادته على الشعب ويقول هو يعني أنه فوق الشعب. هذا الأمر اللي يعني ينكر حقيقة أن الشعب حر. يعني هنا يعني يسلب أحد من خصائص يعني الدولة المستقلة وهي السيادة الشعبية. يعني إذا كان احنا زعماء والمجاهدون حرروا يعني الجزائر، حرروا الوطن ولكن لم يتحرر المواطن، إذا كان حرروا البلاد ولكن العباد لم يتحرروا، وبالتالي لابد من تحقيق الاستكمال تاع الاستقلال عن طريق أن الشعب هو يقرر في كل شيء. وبالتالي احنا ربما كاين اشكال يعني فلسفي يقول شكون يوجد الاول، الشعب وجد ولا السلطه وجدت؟ الشعب. يعني باش نكونوا حنايا دوله، باش تكون دوله لازم يكون اقليم ثم الشعب ثم تجي السلطه. الشعب هو مقدم يعني في التاريخيا على السلطه هذا تجي وهنا يكون الاختيار. اذا كان الشعب هو اللي يختار السلطه
هنا رانا مارس الشعب سلطته وسيادته وحريته. واذا كانت جات سلطه ومن بعد تبدا تملي على الشعب وتفرض عليه يعني ما تريد من قوانين ودستور واجراءات وفلسفات وسياسات، هذا فقد صدرت سياده الشعب. وبالتالي ليكواسيون احنا لازم ننطلقوا من الاساس. بعد الاستقلال مباشره كان من المفروض يعني تؤسس يعني جمعيه يعني تاسيسيه لتوضع الدستور ليكون هو القانون الاساسي الذي يحكم الدوله الجزائريه المستقله. وانطلاقا من هذا الدستور يتم تاسيس لكل السلطات وتاسيس وتاسيس لكل المؤسسات. هذا الامر الذي لم يتم. وبالتالي احنا من خلال هذا الحراك المبارك راها الشعب الجزائري يريد يعني قلب الطاوله على هؤلاء الذين يعني صادروا سيادته، بحيث يكون هو يعني المقرر، هو السيد في بلده، هو الذي يضع يعني كل الاسس التي تقوم عليها الدوله الجزائريه من خلال دستور هو الذي يضعه ويقره، او من خلال القوانين التي يشرعها ممثلوه في البرلمان، او من خلال الناس الذين يمارسون التسيير في مختلف المؤسسات التنفيذيه. هذا باختصار واش قلت هذا الموضوع. رؤوف، واش رايك في الاليات؟ tu es en mute راك ميكرو. فوالا. واش رايك في الاليات اللي ذكروها مولود ومحفوظ، يعني les deux approches؟ هي في الحقيقه هي نفس الاليات والطرح اللي قدموه في ممارسه السياده الشعبيه. لحد الساعه لم يمارس الشعب السياده نتاعو. الاستقلال الى الان، الحراك اللي وقع هذا 22 فبراير ورواح كان بدايه لممارسه الشعب للسياده نتاعو. احنا بصدد، وهذا مش كلامنا، كلام الناس كامل، بصدد بناء دولة جديدة، جزائر حديثة. وكلنا نعرف بأنه لما تبنى دولة حديثة أول أسس بنائها هو دستور، والدستور هذا يصنع الشعب عن طريق مؤسسة واحدة اسمها السلطة التأسيسية. ما نعرفش إذا كان المجال حاليا يسمح للحديث عن الموضوع هذا أو مؤجل إلى ما بعد لا أدري، ولكن إذا كان ممكن نتناول الموضوع هذا الآن. يمكن يعني هو يفي بارتي دو لا تروازيام. لا il y a pas de souci. يمكن نطرح السؤال قبل ما je voulais juste je vais vous redonner la parole. يعني سهلت لي الامور باسكو طرحت لا quatrième question. انا je vais revenir à d'autres parce que هضروا على les mécanismes et c'est clair que dans tous les mécanismes le peuple est souverain et il faut avoir alors ممكن il y a un problème de son, c'est ça؟ كاين مشكل في الصوت؟ راكم تسمعوا فيا؟ لا نسمعوا فيك مليح. très bien. ربما في الآليات اللي هضرنا عليها كيف يمكن أن نسمح ولا نعطوا الفرصة للشعب لكي يمارس هذه السيادة؟ بالمعنى je m'explique. effectivement كاين الاستفتاء، كاين الانتخابات. هل هناك يعني طرق حديثة تسمح لنا يعني nous permettrait en tout cas de faire participer l'ensemble de la population et d'avoir leur avis sur différentes questions. Donc peut-être, je ne sais pas, Mouloud, tu m'as entendu ou pas? Ah, Mouloud, بالك أنت عندك un problème de son. Est-ce que راكم تسمعوا فيا؟ رؤوف راك تسمع فيا؟ أنا نسمع. محفوظ أنا نسمع فيك. إذا عندك رأي محفوظ على الآليات الحديثة من غير يعني les voies j'ai envie de dire classiques، الآليات، هل هناك آليات حديثة استعملت يعني ولا نقدروا يعني نستعملوها dans la nouvelle Algérie pour donner la voix au peuple؟ هناك يعني عدة يعني
اليات ووسائل اللي يعبر من خلالها الشعب عن يعني ارائه ومواقفه تجاه قضايا من القضايا. فيه العرائض الاحتجاجيه البيتيسيون، فيه الوقفات الاحتجاجيه، فيه المظاهرات، فيه المسيرات، فيه الاعتصامات، فيه الاضراب العام الشامل، فيه العصيان المدني، فيه حتى لي سونداج يعني دوبينيون. هذه كلها وسائل تعطيك نوعا ما يعني واش هو راي الجمهور الغالب يعني في الشعب يعني. وبالتالي هذه وسائل حديثه يمكن يعني من خلالها يعني معرفه يعني توجهات الراي العام تاع الشعب. ولكن احنا قانونيا اللي الشعب هو يقرر يعني من خلال يعني هاتين الاداتين وهي الانتخابات والاستفتاءات. ولا تكون هذه ذات فاعليه الا في جو من الحريات، حريات كامله، حريه التعبير، حريه الانتظام، حريه التجمع، التجمهر، حريه تعبير عن الراي. كل الحريات المعروفه المتعارف عليها دوليا. وبالتالي من خلال عندما تسود هذه الحريات يمكن هنالك فقط دونك لازم نرجعوا لمصطلح المواطنه، والمواطن كفرد عنده حقوق كمواطن وحقوق كإنسان. وهذه الحقوق لازم تكون مكرسه، ولازم يقدر يستعملها ويقدر يمارسها بكل حريه. الا ما يقدرش يمارسها المواطن كفرد، ما يقدرش يمارس حقوقه، ما يقدرش يمارس حقوقه الفرديه، ما يقدرش يكون مواطن حر، وما يقدرش يكون، والشعب عامه ما يقدرش يكون سيد في البلاد. عندنا الآليات، في الآليات الحقوق الفرديه والجماعيه طبعا والجماعيه. Donc, il y a il y a un triptyque, il y a trois pieds sur lesquels repose tout cela. إلا نحو سيادة شعبية ما نقدروش نبنوا دولة ديمقراطية. Exact. إلا نفرغوا المواطنة من مضمونها ما نقدروش كإنسان. حقوق الإنسان ولا حقوق المواطن ما راهيش محترمة من طرف الدولة، من طرف السلطة، ما يقدرش يمارس حقوقه كمواطن، والشعب ما يقدرش يكون سيد. دونك تو سايدي. دونك في الآليات احنا اليوم عندنا مشكل كبير، هو أن العقد الاجتماعي يسمى الدستور اللي جسد الدستور ما هوش موضوع. ما وضع الدستور لازم له آلية تعطي الكلمة للشعب في الأول، في او ميليو في المسار، وفي آخر محطة تاع المسار. دونك في كل هذا المسار لازم يكون الشعب يكون هو المنبع وهو اللي يقرر في الآخر. Donc il faut voir que le peuple doit être pas associé. Aujourd'hui, on voit le peuple est en action, il est dans la rue. Le peuple est en action. Il y a quelque chose d'extraordinaire dans l'équation politique de notre pays, c'est que le peuple ne faisait pas partie de l'équation politique. Il était marginalisé. Aujourd'hui, il a fait jouer son rôle de souverain. Et jouer son rôle de souverain, c'est lui donner la parole à toutes les étapes. Et c'est-à-dire c'est lui qui doit diriger toutes les étapes par des mécanismes qui peuvent être l'élection d'une assemblée constituante, qui peuvent être d'autres mécanismes, à toutes les étapes de l'établissement d'une nouvelle constitution démocratique. Pardon. En fait, j'ai un problème de connexion. Donc, Mouloud, je vais essayer de... J'ai pas tout entendu, malheureusement. C'était passionnant, mais j'ai pas tout entendu. Mais de ce que je vais peut-être pas revenir sur ce que tu as dit, parce que Mahfoud, il revient et sur ce que tu as dit, il nous donne son avis. Mais ce que j'ai entendu, c'est que, et ce que j'ai beaucoup aimé dans la dernière partie, c'est que Chab
يريد أن يسترجع السيادة. الشعب يريد أن يكون يعني c'est lui qui veut décider. S'il a repris la rue le 22 février, il ne souhaite pas être exclu de la prise de décision. يحب يقرر المصير نتاعو. Donc et avec différents mécanismes وهاد les mécanismes il faut garantir لازم يكون يعني un cadre pour les mettre en place. Donc, on revient à ce qu'on a dit, pardon, on revient à ce qu'on a dit sûr. tout à l'heure. C'est محفوظ واش قالنا باللي الشعب حب كنا في تقرير المصير مصير الشعب. Donc en d'autres termes, on était dans l'autodétermination. La phase internationale de l'autodétermination du peuple algérien, elle est faite. On a l'indépendance en tant qu'État-nation. On a un autre État. Maintenant, il nous reste à savoir si on a sur la scène nationale nos institutions en tant que peuple. Exact. Si les institutions sont les nôtres ou si les institutions sont confisquées par certains qui sont au pouvoir. Et du coup, Stade Mahfoud, est-ce que تقدر تعطينا aussi votre vision يعني ما هو رأيك وكيف كيف تمثل هذه الآليات بالنسبة لك؟ كم من آلية يوجد؟ وهل هناك آليات ربما تقليدية أو حديثة أو لا أدري يعني على حساب المعلومات اللي عندك. فيما يخص السيادة الشعبية تمارس عن طريق يعني أداتين اثنتين هي الانتخابات والاستفتاءات. هذه هي وسائل عصرية حديثة لممارسة السيادة. في القديم كانت يعني هناك يعني طرق وأساليب يعني متعددة لممارسة السيادة في الاجتماع العام يعني وغير ذلك يعني. ولكن اليوم اتفاق جمهور يعني العلماء والفقهاء قانون يعني أن السيادة تتجسد فقط. على كل حال جوسك لا يعني طرقنا الآليات تاع تجديد السيادة الشعبية وحبسنا مع محفوظ الآليات ربما الحديثة لتتزامن مع الوقت اللي رانا عايشين فيه. C'était ça, Mahfoud. Et en fait, j'avais envie de pousser la question un peu plus. كنت حابة نزيد شوية في السؤال هذا على الآليات الحديثة. En posant la question sur aujourd'hui dans un contexte où رانا الكوفيد الconfinement etc. عرفنا باللي le digital et toutes les formes modernes de communication la preuve رانا نديروا حوار مفتوح بيناتنا والناس راه يتبع فينا والجزائريين والجزائريات راهم يتبعوا فينا. Et on utilise des moyens modernes, le digital, la technologie, رانا نستعملوا زوم ونستعملوا ربما d'autres plateformes. قلت بالك تقدر تكون هناك آليات حديثة متزامنة مع العصر اللي رانا عايشين فيه اللي تسمح تكريس هذه السيادة الشعبية. C'était ça ma question. Est-ce qu'on est en direct? Très bien, on est en direct. On continue le débat. Donc نعاود نرجع لك. Alors اسمح لي رؤوف. عفوا. Non, il y a pas de souci. نسقسيهم on est en direct ou pas? اسمح لي دقيقة, j'attends la confirmation. تفضلي. نستنى بركي. Oui, vous êtes en direct. Hein, très bien. En tout cas, c'est le charme. Les aléas du direct, ça donne تعطي حلاوة. Ça veut dire que vraiment ما وجدناش يعني بزاف. ورانا ملاح. Il n'y a pas de fausse. Alors, de fausse, c'est-à-dire ما كانش تمثيل. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Raouf, tu as abordé en tout cas la quatrième question et qui est extrêmement liée à tout ce que nous avons abordé. Il y a السلطة التأسيسية. Et je voudrais vraiment entendre ton avis et que tu partages avec nous ce que tu voulais dire, notamment qu'est-ce que d'abord السلطة التأسيسية؟ ما هي السلطة التأسيسية؟ وربما هناك المادة 8 ربما هي اللي elle représenterait au plus السلطة التأسيسية. Donc corrige-moi si je me trompe. ونعلموا تاني اللي راهم يتبعوا فينا. On partage avec eux ton avis.
partage avec nous ton avis, Raouf. بالنسبة للسلطة التأسيسية، قانونا السلطة التأسيسية باتفاق كل فقهاء القانون هي جمعية تأسيسية. والكلمة هذه عندها حساسية بزاف في مجتمعنا، تقريبا عندها حساسية تاريخية. وهنا ننطلق من العرض اللي قدمه سي مولود وسي محفوظ، أن السلطة التأسيسية هذه لما نحكي قبل ما نحكي عن الجمعية التأسيسية. السلطة التأسيسية سبق وأنا قلت بأنه هي السلطة اللي تسمح بتأسيس دستور، على هذا سمت سلطة تأسيسية، لأن الدولة باش تتأسس لازمها دستور ينظم سلطات، يعمل شكل دولة، نظام حكم، حقوق والحريات، العلاقات ما بين السلطات، هذه ينظمها الدستور. الدستور هذا من يجي من الشعب. كيفاش يمارسوا الشعب هذا؟ عن طريق السلطة التأسيسية. القانون سماها جمعية تأسيسية. جمعية تأسيسية قانونا تتشكل طريقتين، يا إما بالانتخاب، أنه الشعب ينتخب ممثلين تاعو من كل الأطياف باش يكونوا أعضاء في جمعية تأسيسية، وهما يخول لهم وضع القانون التأسيسي اللي هو الدستور. كاين الأسلوب الثاني اللي هو تعيين هذا مربوط بالأنظمة الديكتاتورية اللي ما تعترفش بالسيادة الشعبية، اللي ما تعترفش بسلطة الشعب. في مفهوم ثالث بدأ يتبلور في تشكيل جمعية تأسيسية. هذا المفهوم بدأ يتبلور من الثورات اللي عرفها العالم العربي، أنه الشعب نفتح قوس صغيرة هنا ونرجع للآليات. لما حكينا عن الآليات ممارسة السلطة الشعبية قلنا هو الانتخابات والاستفتاء. كاينة آلية صنعها الشعب الجزائري، هي الحراك تاع 22 فيفري، أو في الحقيقة هي ثورة 22 فيفري. الثورة في حد ذاتها هي آلية لممارسة السيادة الشعبية، معناها الشعب رفض كل الآليات المتعارف عليها اللي هي الانتخاب والاستفتاء، وخرج في ثورة رفض فيه كل مؤسسات وكل أشكال اللي قائمة عليها الدولة، وخرج وقال أنا السلطة وأنا السيادة. أنا عملت فتحت القوس هذا باش نوصل لنقطة أساسية اللي هو حل شيء جديد في تشكيل جمعية تأسيسية. جمعية تأسيسية قلنا أن تشكل بالانتخاب أو التعيين. الانتخاب هنا يتم أن الشعب تكون عنده آليات باش ينتخب، وباش يتحقق الأمر هذا لازم يكون نظام حكم انبثق من الشعب، وهو اللي دار قانون سهل فيه عملية انتخاب جمعية تأسيسية. الحالة هذه احنا ما هيش متوفرة عندنا حالة واحدة، أنه الشعب ثار يريد السلطة اللي هو وباش يحققها على أرض الواقع. الجمعية التأسيسية هذه وجود كل الشعب في الشارع ينادي بالسيادة الشعبية هو في حد ذاته مفهوم حديث. هذا بدأ الفقه يتعرض له حاليا، أنه الشعب أصبح هو جمعية تأسيسية مشكلة على أرض الواقع. ما بيش تسمعوا فيها الصوت ويلحق ولا لا؟ سي أن نسمع فيك، أنا نسمع فيك. نسمحوا لي نفتح قوس واحد آخر. علاش قلت مع الأول أنه الجمعية التأسيسية تثير حساسية؟ علاش؟ لأنه نظام الحكم في الجزائر من الاستقلال إلى الآن قام بتجريم وشيطنة جمعية تأسيسية. نبسط المفهوم، لصقلها بمعنى بالعامية، لصقلها الصفة تاع اليساريين العلمانيين تقريبا ملحدين اللي يرفضوا الدين، اللي يرفضوا كل أشكال الأخلاق. أصبح لما نسمعوا أي واحد في الشارع حتى من النخب لما تقول له جمعية تأسيسية يقول لك لا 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 ما تحكيليش عن الجمعية التأسيسية هذه، هنا راح ندخلوا في أمور تمس الأخلاق، تمس الدين، تمس التاريخ، تمس حوايج بزاف. في حين لازم كل الناس تفهم حاجة، بأنه أو مستحيل نكتب دستور بلا جمعية تأسيسية، لأنه لو كان نحي جمعية تأسيسية ندخل في الحل الثاني أنه السلطة هي اللي تكتب لنا الدستور، وهنا فقد الشعب تماما السيادة تاعه وفقد سلطته تماما. في طروحات بزاف قامت بشيطنة عملية جمعية تأسيسية وحاربوها على مدى عقود طويلة من الاستقلال لهنا، باش نظام الحكم اللي سقط
مع خروج الشعب 22 فبراير حب يستمر بالفكره تاع انه السياده للشعب، ولكن انا السلطه اللي نكتب لك الدستور. وما كان له جمعيه تاسيسيه لانه حيدخلوا فيها الناس الملحدين، يدخلوا فيها المتطرفين، يدخلوا فيها اليساريين، يدخلوا فيها العلمانيين اللي راح يمسوا بجوهر الدوله ويمسوا اصلا كما يقولوا هما يمسوا مبادئ اول نوفمبر. في حين في الحقيقه كما يقولوا بالمثل الشعبي السلوم لازم نطلعوه من اول درجه وانا طالع، او مستحيل نبني دستور ونعطي الحق للسلطه ونقول لها روحي ديري لي الدستور. لازم الشعب يفهم هذه بأن الجمعيه التاسيسيه هي حق نتاعو وهو اللي يصنعها بيده. اذا ما قدرش ينتخبها لما يخرج الشارع ولما طالب باسقاط العصابه وكل اشكالها، هنا بدا يمارس السلطه نتاعو، بقى يواصل يقدر على ارض الواقع. وهذا مفهوم جديد من الشارع، من الثوره الشعبيه اللي راهي موجوده في ارض الواقع، يقدر الشعب ينتخب جمعيته التاسيسيه من نخبه اللي راهي موجوده في الشعب ويكتب دستور نتاعو. هذه بعجاله فقط فيما يخص الجمعيه التاسيسيه، ونخلي الكلمه للناس اللي معي. وي هل من رأي يعني ليس مضاد ولكن رأي آخر بالنسبة للجمعية التأسيسية، ou alors partager d'autres modèles d'expérience qui ont été ou d'autres Mouloud, Oh, ça tombe mal, je suis partisan de l'Assemblée constituante. C'est effectivement, mais nous donner ton avis tout je ne suis pas un partisan de l'Assemblée constituante seulement depuis 2019. J'ai toujours été partisan de l'Assemblée constituante, toujours, je ne sais pas. Depuis, j'ai un peu de conscience politique. Non, la question, شنو هو السؤال المطروح؟ السؤال المطروح هو ما هي الآليات الديمقراطية لإعادة صياغة الدستور؟ هذا هو السؤال وهذا هو المطروح. وش عندنا؟ الأستاذ سي رؤوف قال لنا شيطنة المجلس التأسيسي. قبل ما نروحوا لشيطنة المجلس التأسيسي لازم نطرحوا سؤال، وعلى هذه السلطة وعلى هذا النظام راه رافض المجلس التأسيسي. على باله باللي المجلس التأسيسي إلى يجي مجلس التأسيسي يكون التغيير الحقيقي، وعلى باله باللي القطيعة مع هذا النظام تكون بالمجلس التأسيسي. دونك شيطنة المجلس التأسيسي عندها هدف سياسي، وهو هذا الهدف السياسي هو منع التغيير كما كي نحاو بوتفليقه وجابوا في بلاصتو، جابوا بن صالح في بلاصتو. منع التغيير، الهدف السياسي هو منع التغيير. وشيطنة المجلس التأسيسي يمنع الشعب، ما يمنع الشعب. الهدف من هذه الشيطنة هو غرس في الأذهان أن المجلس التأسيسي خطر للبلاد، للوحدة الوطنية، خطر للثوابت الوطنية، خطر للوحدة الوطنية. Donc, il y a une diabolisation de l'Assemblée constituante pour perturber aussi les manières de faire. Alors, هذا النظام دار غلطة كبيرة، دار غلطات كبار من قبل، وزاد غلطة كبيرة. دا بتغيير الدستور. كي دخلنا في مسار تغيير الدستور تحت سيطرة هذا النظام، تحت مسند، تحت رقابة هذا النظام، تحت وهذا المسار يسيطر عليه هذا النظام. رانا فهمنا باللي الآليات، فكرة المجلس التأسيسي تجي وحدها. وعلاه لازم نشرحوها شوية، بصح لازم تجي وحدها. بس رانا نشوفوا باللي تعيين هاد الخبراء هما بنفسهم، يقولوا باللي ما يقدروش يغيروا الدستور لانهم ما راهمش هما مجلس تأسيسي. Donc on va raisonner à contrario. Donc à contrario, si on veut le changement, il faut passer par l'Assemblée constituante. Maintenant, l'Assemblée constituante, elle suscite des craintes.
Elle suscite des craintes indépendamment de la propagande du régime. La durée, la question de si on ouvre le débat, on va se retrouver dans une situation où, ça irait dans tous les sens, il y aurait une sorte de guerre civile idéologique, l'Assemblée constituante durerait longtemps. Donc, il y a toute une série d'arguments qui sont avancés كاين حجج ضد المجلس التأسيسي. هاد الحجج لازم نناقشوهم. أنا راني ناضل من أجل انتخاب مجلس تأسيسي. لازم نناقشوا الحجج، هاد الحجج ضد المجلس التأسيسي لازم نناقشوهم. وما نظنش عندي كلمة واحدة. حبينا كاين الناس اللي يحبوا يأسسوا ديمقراطية بدون نقاش. Donc, le débat, il ne peut pas se faire à l'Assemblée constituante. Ça, il va se faire durant les élections. Si on fait des élections, il y a نديروا انتخابات في ديمقراطية جديدة وحتى بدون ديمقراطية. انتخابات فيها نقاش وحتى في نظام استبدادي كاين شوية نقاش هكذا. دونك هذا النقاش يكون الشعب الجزائري ورانا عطانا درس في الوحدة الوطنية. أولا درس في الوحدة الوطنية. Il y a peut-être 2 ans, on se demandait si l'Algérie était si unie que ça. On a la réponse. On a la réponse aujourd'hui. L'unité nationale a été renforcée par le Hirak. Ceux qui ont porté atteinte à l'unité nationale, ce n'est pas le Hirak, ce n'est pas les opposants. C'est le régime qui a voulu instrumentaliser les différences culturelles, les appartenances, etc. Et ça n'a pas marché. Donc, ça, et les différences politiques aussi, ça n'a pas marché. Et donc, الشعب الجزائري عطانا درس لكلنا احنا كمواطنين وعطى درس للنظام. ثانيا هذا الحراك وشنو هو الشعار الاساسي، واحد من الشعارات الاساسيه في هذا الحراك سلميه. Donc, est-ce qu'on a de la violence en politique? Non. هاد كلمة السلمية معناتها باللي الشعب يرفض العنف، استعمال العنف في المجال السياسي من طرف المعارضة ومن طرف السلطة. ويرفض استعمال العنف لكسب الحكم ولا للدفاع عن حكم المعين اللي ماشي منتخب. Donc il y a les deux. La troisième chose, c'est que هذا الحراك il est populaire et il a toutes les classes sociales. Il a tous les hommes et les femmes. Les gens sont au début surtout, ils allaient manifester en famille. Il est dans toutes les régions du pays. Qu'est-ce qu'on constate? واش رانا نشوفوا في هذا الحراك؟ باللي المجتمع الجزائري بكل التعدديه نتاعو، حتى بكل الخلافات تاعو راه في الحراك. كل هاد التعدديه السياسيه، التعدديه الاجتماعيه، التعدديه الفكريه، التعدديه السياسيه راهي داخل الحراك. والحراك خرج بشعارات موحده. كي نروحوا للحراك في خنشله، في تبسه، ولا في وهران، ولا في ورقله، ولا في العاصمه، ولا في تيزي وزو، ولا في بشار، عندنا نفس المطالب. واش معناتها؟ باللي كاين اتفاق داخل الحراك على المطالب الاساسيه. Donc, cette question de guerre civile idéologique, je ne minimise pas les différences entre courants idéologiques en Algérie. Attention, je ne minimise pas du tout. Je ne minimise pas du tout les divergences très importantes qu'il y a entre différents courants idéologiques en Algérie. Je ne les minimise pas. Mais ce que je dis aujourd'hui, c'est que le Hirak nous indique la voie. Il a créé un nouveau cadre d'action politique. Le nouveau cadre d'action politique, il est aujourd'hui défini par le Hirak. Le Hirak est en train de montrer qu'il y a une nouvelle société algérienne. Il est en train de créer la nouvelle société civile algérienne. Il est en train de créer la nouvelle société politique algérienne en nous indiquant un nouveau cadre.
Et ce cadre, il ne vient pas d'en haut, il vient du peuple. Il y a quelque chose de très important dans ce hirak, la référence à l'istiqlal ou تقرير المصير. كاين فرق كبير. مثلا حنا ماشي الاستقلال ما جاناش من طرف ملك، من طرف نخبه معينه كانت تسيطر على المجتمع ولا. Ça, c'est une particularité de l'histoire algérienne. Bon, il y a d'autres peuples comme nous, hein. Il ne faut pas qu'on s'imagine spécifique dans le monde, mais il y a quelque chose de très particulier, c'est qu'on a des élites qui sont vraiment nées de cette société et qui n'étaient pas des élites entiers dans le combat pour l'indépendance. Oui. Oui, on t'entend. Oui. Oui, c'est l'Ouest. L'indépendance a été acquise quand on dit un seul héros de peuple. Bon, il y a une part d'exagération, il y a un slogan et tout, mais il y a une mobilisation populaire pour l'indépendance, une diversité sociale dans l'appartenance. D'un côté, pour l'indépendance, pour le mouvement de l'indépendance, pour l'acquisition de l'indépendance. Et ce qu'on voit aujourd'hui avec le Hirak, c'est que le Hirak n'est pas né à l'appel d'une avant-garde révolutionnaire, à l'appel de... Est-ce que vous entendez bien, Mouloud? À l'appel de syndicats, mais c'est une émanation de cette société qui vient des profondeurs de la société. Et on le voit aujourd'hui, il y a quelque chose qui est très profond, structurellement, qui a changé dans la société. Alors, on a perdu Mouloud, yani s'est déconnecté. عاود وليت مولود. Par contre, عاود تحط الميكرو نتاعك. سمحوا لي ça a coupé. Non, il y a pas de souci. Donc, ce que je disais, c'est que المجتمع واش رانا نشوفوا في هذا الحراك؟ رانا نشوفوا باللي المجتمع تبدل. الوعي السياسي راه داخل المجتمع. عند الافراد عند كل افراد هذا الحراك. ودورنا ك الو وربما ستكون خلاصه التدخل. Oui, Mouloud. Voilà. Où justement, il faut réussir à traduire ce qu'on essaye de faire par l'intermédiaire grâce à des débats, à essayer de traduire et donner une continuité aux revendications, en essayant de voir, en proposant des pistes de réflexion pour l'aboutissement des revendications du Hirak. C'est très important. Merci à Mouloud, merci Raouf. Mahfoud, راك تسمع فينا؟ نعم. très bien. وربما عندك تدخل كذلك فيما يخص السلطة التأسيسية وآليات تشديد السلطة التأسيسية. إليك الكلمة. شكرا. يعني الشعب الجزائري عندما يعني خرج يوم 22 فبراير يعني العام الماضي، يعني كان أحد المطالب الأساسية تاعو هو أنه عبر عن رفضه للنظام القائم. هذا النظام تأسس منذ 62 بشعار واضح ويعني معبر يتنحاو كاع. يعني هذا الشعار من خلاله أراد الشعب أن يوصل رسالة إلى القائمين على السلطة، معناه أنه يرفض الأشخاص والمسؤولين والشخصيات. واحد يرفض الدستور والقوانين والتشريعات الصادرة عن هذا النظام، ويرفض الهيئات والأجهزة والمؤسسات. معناه ماهوش فقط غير أشخاص، هما يعني لماذا هذا النظام مع الأتباع تاعو يعني يريد تشويه يعني مطلب الحراك في هذا الشعار، والذي يؤدي حتما إلى مرحلة انتقالية وإلى انتخاب جمعية تأسيسية
تعيد بناء الدولة الجزائرية على أسس جديدة. لماذا رفض النظام هذا الطرح؟ لأنه يقر، إذا كان قبل هذا الطرح، لأنه يقر صراحة بأن هذا النظام غير شرعي منذ 68، وأن كل المؤسسات التي قامت منذ 68 هي غير شرعية. هذا هو الأمر الثاني. لو يعترف له بهذا الحق في اتخاذ جمعية تأسيسية يراد بها صياغة وكتابة دستور يؤسس لدولة جزائرية جديدة، معناه أنه يعني أن الشعب سيمارس سيادته وحقه في اختيار الأشخاص والرجال الذين سيمارسون الحكم. وهذا هو الذي يرفضه هذا النظام. منذ 68 هو يعني دار طبخة، دار يعني السيناريو راه مازال الفيدروت، يعني خالد الطريق لا يمشي بها إلى اليوم الناس. هذا باش تقول هذه لا فيدروت، معناه أنه هو يعني فيه عسكر جيش استولى على السلطة. هذا العسكر يعين رئيس، ومن بعد يعني يعطي له نوعا ما بعض يعني حرية يعني التسيير في بعض المجالات، ولكن القرارات المصيرية والأساسية لا يتخذها هذا الرئيس المعلن ولا الظاهر، إنما هي فيه قيادة عسكرية هي التي تسيطر على مفاصل الدولة. ومن ثم يعني وهذا تماشيا مع ما هو يعني مفروض على الشعوب التي استقلت من قبل يعني الدوائر الاستعماريه ودوائر الاستكبار العالمي. هذه الدوائر وهذه الدول الاستكباريه لا تريد للشعوب تاع العالم الثالث ولا سيما في افريقيا والبلدان العربيه ان تتحرر وأن تستعيد سيادتها واستقلالها، وهذا لاعتبارات كثيره. فهي تنصب على هذه الدول اما يعني عسكر يحكمها او عائلات ملكيه. من خلال هذا الشكلين يعني تستطيع هذه الدول الاستكباريه العالميه السيطره على هذه الدول. فهذا العسكر ولا العائلات هي التي تعين وهي التي تختار وهي تقرر يعني نيابه عن الشعب وفي غيبه الشعب، وتفرض عليه ما تريد. ومن ثم لابد نحن للشعب ثاني عندما عبر بالشعار الثاني وهو يعني مدنيه ماشي عسكريه، يعرف باللي يعني السلطه الحقيقيه موجوده عند العسكر وليس عند هذا البوفوار ابارون، هذا الحكم الظاهري. وبالتالي هي فيه صراع، ولازم هذا الصراع سيستمر الى ان يستعيد الشعب سيادته ويفرض على كل هذه القوى الداخليه والخارجيه ان تعترف له بحقه في اداره شؤونه وتقرير مصيره بنفسه، بعيدا عن الهيمنه والسيطره التي تمارسها سواء في الداخل العسكر وما يدور حوله وما يتبعه، او القوى الخارجيه التي تريد ابقاء هذه الدول تحت هيمنتها. شكرا محفوظ، شكرا على التدخل والرأي نتاعك. ميرسي، يعني c'était un échange très intéressant. ننتظر يعني الأسئلة نتاع لي زانترنوت واللي كانوا يتبعوا فينا عبر الصفحة. Avant de passer aux questions, peut-être je vais vous donner la parole. Je pense que nous avons atteint يعني لحقنا الهدف نتاعنا، عرفتوا السيادة الشعبية، أعطيتونا لمحة تاريخية عن كيف تجسدت وكيف كانت إرادة تجسيد السيادة الشعبية في تاريخ الجزائر، وكيف ما هي الآليات يعني اللي طرحتوا علينا بعض الآليات. هناك ربما آليات أخرى نقدروا نسمعوها في البروشان ديبا لتجسيد السلطة. Donc, je vous demanderai si vous avez une conclusion par rapport يعني خاتمة باش نطرحوا الأسئلة إذا كانت هناك أسئلة خاتمة. رؤوف؟ أنا عندي تدخل، هو في الحقيقة في شكل سؤال. نعم. الناس اللي تحكي تقول لك ما يلزمش جمعية تأسيسية. أنا عندي سؤال، كيف الشعب يكتب دستوره؟ يا أخي الشعب هو صاحب السلطة والسيادة للشعب. إذا كان ما عنديش جمعية تأسيسية، أوكي ما نديرش جمعية تأسيسية، قل لي كيف نكتب الدستور تاعي. راح تقول لي لا نفوض السلطة.
ما دام تفوض السلطه، اذا فوض سيادتك، فوض سلطتك. اعطيني اليه. هذا سؤال للناس قبل ما نسمع انا اسئله الناس. اسال الناس كيفاش راح تكتبوا دستوركم؟ اذا قلتوا بلي حابين تسترجعوا السياده الشعبيه نتاعكم وتسترجعوا السلطه نتاعكم، يبقى لازم تكتب دستورك. واعطيني الاليه اللي راح تكتب بها دستورك اذا رفضت الجمعيه التاسيسيه. هذا السؤال. ممكن الناس اللي راح تطرح علينا اسئله يجاوبوني هما السؤال هذا. وعلى بالك رؤوف، كاين ناس طرحوا الاسئله، السؤال هذا اللي راك درك انت طرحته وحبوا يعرفوا الراي. اي سي لو ريفير دو لا ميداي. كاين ناس، كاين في لاباج طرحوا السؤال كيف الشعب يمكن ان يكتب الدستور. Et c'est vrai que, c'est-à-dire, je vous demanderai de répondre à cette question pour le citoyen, et même je vous pose aussi la question, comment le citoyen, المواطن يكتب الدستور؟ قبل ما يكتب الدستور كاينه حاجه لازم نفهموها، مش نساو الجزائر. نعم. شعب ثار، معناها رفض النظام الحكم، يقوم بتغييره. باش يغيره لازم كما قال سي محفوظ، لازم هيئه انتقاليه تشرف على اداره الدوله، والهيئه الانتقاليه هذه تحكمها قوانين في شكل 3-4 ما يسمى بإعلان دستوري أو أي تسمية يختاروها، لتمشي سواء هيئة مشكلة من 4-5 ناس، مجلس رئاسي أو رئيس مؤقت، وهو في نفس التوقيت يقوم بإعداد انتخابات لانتخاب مجلس تأسيسي يضم كل أطياف الشعب. نفتح واحد القوس صغيرة هنا اللي طرحوا سي مولود، اللي يقول لك باللي لما قال من العيوب او من الانتقادات انه لو جمعيه تاسيسيه رايحين حرب اهليه. هنا نزيد نطرح سؤال واحد اخر، باش تكون حرب اهليه هل عندنا مجموعه اديان نختلفوا فيها؟ هل عندنا طوائف عرقيه؟ هل عندنا طوائف اجتماعيه؟ الشعب الجزائري شكون هو؟ الجزائريه والعرب وجو سي با كوا. اولا شعب انصهر في بعضها، هذه واحده، سواء عرب ولا امازيغ، لكن كاينين رياليتي لازم نحكيو عليها ونكونوا واضحين فيها كامل ونواضحين فيها مليح. نهزوا خريطه الجزائر. خريطه الجزائر في الشمال بحد العاصمه واش كاين؟ كاين القبائل. في الشرق واش كاين؟ كاين لوراس الشويه. في مدخل الصحراء واش كاين؟ كاين مزابيه. كل الصحراء واش فيها؟ توارق اللي هما امتداد من موريتانيا الى صحراء مصر. في الغرب واش كاين؟ كاين شلوحه. هذوما كامل امازيغ ولا لا؟ هل في ارضيه حرب اهليه عرقيه؟ ما كانش. نرجعوا للدين. عندنا مسلمين، كاين مسلمين، نعترفوا بحقيقه. عندنا اقليات تكاد لا ترى من يدين بالدين المسيحي كاي شعوب في العالم، وما يتمسخروش بينا وما يقولوا كيفاش احنا دوله مسلمه وعندنا مسيحيين. السعوديه وفيها مسيحيين، دول الخليج وفيهم مسيحيين وفيهم حتى يهود. كاين حقائق لازم نواجهوها نشوفوها بعينينا، ما يكذبوش على بعضنا، ولكن هذه اقليات. دروك عندنا مجتمع كامل مسلم وراح يحارب لي 15 واحد مسيحي ولا يهودي، هاي ما كاينش منها. اساس حرب اهليه وين هو؟ ما كانش. هذا اللي يقول لك بجمعيه تاسيسيه ممكن تدخل في طوائف، ما كانش هذا كامل. فالاصل انه يتشكل مجلس انتقالي يمشي الدوله وينتخب على اساسه جمعيه تاسيسيه ويعطيها الوقت اللازم لتحضير دستور. وهذا مش يتشاوروا ما بيناتهم فقط، يتشاوروا مع كل اطياف الشعب باش يرجع الشعب الدستور نتاعو والسياده نتاعو. لازم تكون عن طريق جمعيه تاسيسيه. اكزاكت. راك ربما راح عطيت اون بارتي دو. فالسؤال لما طرحته كما تديروش عن طريق الجمعيه. شكرا. اظن السؤال يعني طرح لمن يريد الجواب عنه عبر الصفحه. Et en fait, tu as abordé une deuxième question, en fait, une partie de la réponse à la deuxième question, السؤال الثاني ربما محفوظ ولا مولود تقدروا تجاوبوا عليه. هو est-ce que le peuple peut élire ou désigner, on va dire, pas élire, désigner son assemblée constituante. Voilà, donc c'est هذا هو السؤال اللي جانا. J'aimerais
d'être complétée. Comment le peuple peut élire son assemblée? Et est-ce qu'il est en droit de le faire? Donc, Mouloud, oui, vas-y, bien sûr. Oui, effectivement, ça te paraît évident, Mouloud. Est-ce qu'il est en droit de le faire? Oui, s'il est le souverain, oui. Non, d'abord, il y a une première chose. لازم نركزوا على مسألة أساسية اليوم هي الدفاع عن حقوقنا. أولاً عن حقوقنا السياسية والفردية بصفة عامة. هذه بدون هذه الحقوق، بلا هذه الحقوق ما نقدروش نمارسوا المواطنة. هذه حاجة مهمة، وراكم تشوفوا الاعتقالات، راكم على بالكم بمسألة سجناء الرأي. ثانيا نهضر عليها سي محفوظ وهضر عليها سي رؤوف، المرحله الانتقاليه. المرحله الانتقاليه لازم توجد الظروف القانونيه والظروف السياسيه، المناخ السياسي باش تكون الانتخابات نزيهه حره فيها التعدديه. دونك ومن بعد ونقدروا نزيدوا حاجه، هذه نطرح هذه المساله نطرحها للنقاش. نقدروا نزيدوا حاجه هي ان نعطوا مهام، لان السيد هو الشعب. المجلس الدستوري ماهوش سيد، parce qu'on parle souvent d'assemblée constituante souveraine. Le souverain, c'est le peuple. Donc, il élit ses représentants, il peut donner mandat à ses représentants, il peut leur dire quel type de constitution il veut. Par une loi référendaire, il vote une loi et qui va lui indiquer quel type de constitution il veut globalement. Et à la fin, il est consulté كاين استفتاء على مشروع الدستور اللي وضعوا اللي كتبوه ممثلين. وفي مسار الصياغه durant la procédure d'écriture, durant la période d'écriture, تكون مراقبه شعبيه ومشاركه شعبيه في النقاش وفي الطروحات. il peut y avoir des auditions. Donc il y a plusieurs كاين آليات متعدده نقدروا بها نقدروا نستعملوها باش يكون الشعب في كل مراحل وضع الدستور، في كل مراحل وضع الدستور. نعم. بالك تكون un autre débat يكون un autre débat. Exactement. Je pense qu'il y aura un autre débat. Je vais laisser la question de la fin, la dernière question, mais très très rapidement. C'est محفوظ لو كان تقدر تجاوب عليها باختصار، على بالي مهمة صعبة. والسؤال هو لا يمكن أن نكون لسنا في موضع حالي سياسي باش تكون مرحلة انتقالية. كيف لنا أو كيف للشعب أن يجسد أن يعيد ولا أن يشارك في كتابة الدستور الجديد أو voilà. Je ne sais pas si ma question est claire. Nous sommes dans un contexte où il n'y a pas forcément de transition, en tout cas au jour J, où elle n'est pas possible. C'est la question d'un internaute. كيفاش نقدروا نشاركوا في كتابة الدستور؟ باختصار من فضلك. هو الأصل أن الشعب هو يجتمع كامل ويكتب الدستور، باعتباره القانون الأعلى والأسمى في الدولة وهو عقد اجتماعي. ولكن هذا يتعذر إذا كان الشعب راه يشمل ملايين من المواطنين، وبالتالي احنا رانا في ثورة شعبية ترفض هذا النظام. وبالتالي من نتائج ومن المنطق أنه لا يسمح بهذه السلطة التي صار عليها الشعب أن هي تحدد حدود النقاش وتضع هي الدستور ولا التعديلات الدستورية. وبالتالي لابد من المرور بعد ما يزول هذا النظام. ما يقدرش احنا الشعب الجزائري يمارس سيادته الا اذا كان زال هذا النظام، وهذا عندما بالمرور الى مرحله انتقاليه وانتخاب جمعيه تاسيسيه لابد. وهذا ما تم في بعض الدول الربيع العربي مثل تونس ومصر، تم انتخاب جمعيه تاسيسيه ووضع الدستور وصدق عليه الشعب، وكان نجاحات. المهم كان فيه الشعب مارس سيادته في وضع القانون الأسمى والأعلى للدولة. شكرا. نعم. شكرا أستاذ محفوظ. كما نقولوا المثل يقول من المقال يتضح المقام. De la discussion jaillit la lumière. شكرا على التوضيحات وشكرا على المشاركة، ونشكر كذلك المتتبعين نتاعنا. Avant de conclure, je souhaite
remercier الناشطين نتاع دستورنا اللي يسمحوا لنا باش نديروا هذا النقاش. C'est une première rencontre، ملاقاة أولى، وستكون ملاقاة أخرى كما قلت مولود اللي راح نطرحوا لها في مواضيع أخرى اللي طبعا مرتبطة بالسيادة الشعبية والحريات وكل يعني tous les sujets importants pour aujourd'hui en tout cas le citoyen algérien. كما قلت ce n'est pas des débats بيناتنا، لازم كاع نشاركوا. عندكم صفحة, vous avez différents moyens et nous allons aussi vous présenter d'autres outils اللي نشاركوا فيهم ونمارسوا هذه النقاشات et ces échanges qui sont constructifs. Donc je ne peux que remercier Mouloud, Mahfoud, Raouf وشكرا aussi à l'équipe اللي حضرت cette rencontre. اختطاف الناس، اختطاف واستعمال العنف. والعمامة انتوما نسيتكم قصير القامة، سلوها قبل ما تطلع الغرامة. ما كاين خليفة لا خلافة، يا ناقصين إيمان ونظافة. صبرنا عليكم قلتو خوافة، وخيمتو على ظهورنا معلفة. خيمتو سنة 20 سنة كفاية، خلاص الحفلة يا وجوه الغملة، غريب تفيد عليكم الحملة. الله ما نزيدو معاكم دقيقة، 62 وحنا بالشقيقة. عرفنا ساسكم تشيبا وسريقة، وعروقو ما زالها عميقة ما زالها. روحو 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 خير ليكم تروحو. دمي موندا باش تكملوا بيناتكم باركي روندا. كنتو العهد وماشي غير عهده، 20 سنة وانتوما القلة باردة. حسبنا معاكم راكم رشقتو هنا، وحدكم بيريمي القلاية. واليوم الجيري وقفت على ضربة، نساو رجال وشبان من كل جهة. خرجوا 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 لي زالجيريان، خرجوا خرجوا لي زالجيريان، خرجوا. بينا نخلو الكراسة، نحلو الدواسة، ياللي مسحتو الحاسة. غير نفوق خليو البلاصة، يا طماعين رايحين تاكلوها قارصة. حكمتو بالعصا وبلا سياسة، وركعتو قدستو بس الرياضة.